السلام عليكم. الأكسدة ومضادات الأكسدة وأهميتها. المقدمة هذه مقدمة علمية نوعا ما، قد تفيد في فهم الضرر المترتب على الأكسدة. الأكسجين لما يفقد أحد إلكتروناته، يعني واحد من أصل 4، يحتاج أنه يعوضه. التعويض هذا عادة يكون من خلايا الجسم، فالخلية اللي تفقد إلكترون لتعطيه للأكسجين هذه خلية متضررة. فكل ما زادت ذرات الأكسجين اللي ينقصها إلكترونات كل ما تضرر الجسم. هذا بشكل عام. ممكن يفقد الأكسجين إلكترون أو 2 أو 3 أو 4، فيحتاج أن يعوضها بإلكترون أو 2 أو 3 أو 4. من فين يأخذها؟ من الخلايا. طيب ليش يحصل هذا المسألة؟ الأكسجين كويس وابن حلال، يعني ليش يسوي الإشكالية هذه؟ في حالات معينة في أكسدة عادة تتم بسبب العمليات البيولوجية اللي حاصلة في داخل الجسم، ولكنها نوعا ما مسيطر عليها. الإشكالية في ظروف معينة يحصل زيادة في عملية الأكسدة، مثل ظروف المرض. أي إنسان عنده مرض بغض النظر عن نوعه، يعني يبتدئ من الزكام إلى الأورام المستعصية، نسأل الله السلامة للجميع، يحصل فيها زيادة في كمية الأكسدة. من الأشياء اللي تزيد كمية الأكسدة في الجسم بشكل عام واللي تسبب ضرر كبير التدخين يزيد عملية الأكسدة، يزيد عملية وجود الجذور الحرة اللي اسمها الفري راديكلز. هذه الأكل السيء، إذا في أكل الإنسان أكله سيء، بمعنى الأكل اللي دائما الناس يتكلموا عنه أنه أكل سيء وأنه أكل غير صحي، تكون كمية الأكسدة عندهم عالية. من ضمنها الإصابات، يعني إصابات الملاعب، إصابات الرياضة، إصابات الحوادث، نسأل الله العافية. هذه كلها ترفع نسبة الأكسدة في الجسم، فيحتاج الأكسجين إلى كميات أكبر من الإلكترونات، يعني ذرات الأكسجين المحتاجة للإلكترونات تكون كميتها أكبر، فبالتالي يكون الضرر أكبر. من ضمنها أيضا الأشعة الضارة اللي بسبب ثقب الأوزون، أو بسبب الأشعة الطبية، أو الإشعاعات اللي تنتج من الأجهزة إذا كانت تراكيزها عالية، أو الإشعاعات النووية وخلافه والذرية وخلافه. هذه أيضا لها تسبب تزيد من كمية الأكسدة. وفي عنصر هام أو مسألة هامة، يعني هي تعتبر داء العصر، هي مسألة التوتر. وهذه يعني يبدو لي أن لازم أفرغ لها حلقة خاصة أو مقطع خاص، لأنه التوتر أضراره الغير منظورة كارثية. زيادة التوتر تزيد كمية الأكسدة، وبالتالي تزيد كمية الضرر في خلايا الجسم. طيب هل الأكسدة خاصة بالأكسجين؟ لا، في بعض العناصر الأخرى أيضا يحصل لها عملية الأكسدة وتسبب يعني ضرر لخلايا الجسم، لكن أنا أشهرها أو على الأقل فيما يخص تخصص صدري أتكلم عن الأكسجين. طيب إذن في ضرر حاصل ومتواصل على مستوى خلايا الجسم جميعها، وله آثار سلبية على عمل الأجهزة بشكل عام. يعني أي جهاز يتضرر خلاياه يتضرر عمله، يتضرر أداؤه. طيب الجزء الثاني اللي هي مضادات الأكسدة. مضادات الأكسدة هي عبارة عن مواد عندها فائض من الإلكترونات تعطي الأكسجين احتياجه، فبالتالي ما يضطر يكسر الخلايا على أساس يأخذ الإلكترونات. وسبحان الله جزء كبير منها ومن أشهرها ذكر عندنا في ديننا في القرآن. عندنا التين، الزيتون، الرمان، العنب، هذه مليئة بمضادات الأكسدة.
بالذات العنب الغامق، العنب الأسود أو الأحمر. حاليا أو في السنتين ثلاثة الأخيرة اتضح أنه من أكثر النباتات أو الفواكه اللي فيها كمية مواد تعطي الإلكترونات مضادات للأكسدة الرمان، في كمية كبيرة جدا من مضادات الأكسدة، بمعنى أنه يعطي كمية إلكترونات عالية جدا. طبعا المكسرات أكيد فيها مضادات للأكسدة، الخضار بشكل عام فيه مضادات للأكسدة، الدارك شوكليت الغامقة فيها كمية مضادات أكسدة جيدة. من ضمنها أيضا الفيتامينات، فيتامين A و B و C و E والسيلينيوم، هذه أيضا تحتوي على مضادات أكسدة عالية. أيضا من ضمنها الشاهي اللي درس، طبعا الشاهي الأخضر والدراسات عليه كثيفة وكثيرة، وفي كميات من مضادات الأكسدة كميات عالية جدا. إذا التين والزيتون والعنب والرمان والمورينجا. في نهاية المقطع بأمر الله أحاول أني أحط صور تظهر مكونات المورينجا، شجرة البان، شجرة اليسر. هذه شجرة مباركة، هذه عبارة عن زيت زيتون أو زيتونة زائد بلس، يعني الزيتون عليها تقريبا 30-40% إضافات أو 20-30% إضافات. طبعا هي شجرة مباركة، شجرة فيها صيدلية متحركة، فيها الكثير من الخير، لكن أنا أتكلم الآن عن الجزء الخاص بالمضادات الأكسدة اللي موجودة في شجرة المورينجا، شجرة البان، شجرة اليسر. وهذه عبارة عن خزن استراتيجي الحقيقة في مجتمعاتنا. حسب الأبحاث اللي أجريت على المورينجا يقولون فيها 36 مضاد للأكسدة. طبعا هذا يتجاوز بمراحل اللي موجود في زيت الزيتون. من ضمنها أيضا الأوميجاز. الآن على أساس الإنسان يحصل على الأوميجا، سمك السالمون وما سمك السالمون، وتشعب يمين ويسار في الحصول على جميع أنواع مكونات الأوميجا. الأوميجا طبعا مضادات أكسدة. في زيت البان أو في شجرة البان أو شجرة المورينجا في تقريبا 5-6 أوميجاز، أوميجا 6، أوميجا 7، أوميجا 9، أوميجا 3. هذه أحيانا ما تجدها مثلا إلا في مادة واحدة، مثلا في جنين القمح ولنفترض، هي موجودة في المورينجا. زيت المورينجا أغلى زيت في العالم، ويتجاوز بكفاءته زيت الزيتون وزيت الأورغان أو حاجة زي كذا، موجود في المغرب، موجود عندنا بكثافة، استفادوا منه. تكلم في المورينجا الكثير من الدكاترة والباحثين عندنا، وأسرد إن شاء الله أسمائهم في نهاية المقطع هذا أو أذكرها. هم عبارة عن مراجع الحقيقة وباحثين يعني متمكنين، وبعض الإخوان منهم سوى نوع من التحسين في قدرات النبتة. طبعا عندنا نوعين من المورينجا، المورينجا العربية والمورينجا الأفريقية أو المورينجا الهندية، كلها فيها خير وبركة، وكلها فيها يعني تراكيز جيدة من زيت البان. إذن المختصر، الأكسدة هي عملية نقص إلكترونات لعنصر الأكسجين، يضطر يأخذها من الخلايا فتموت الخلايا. نحتاج أن نوقف هذه العملية بأننا نعطي الأكسجين الإلكترونات، فنستخدم مضادات الأكسدة، وعبارة عن مواد غذائية زي اللي أسلفناها. والأسباب هي أي مسألة تضر الجسم خارجية من أمراض، من إصابات، من كذا إلى آخره. السلام عليكم.